اليوم راح تكون وصفتنا أحلى فطيرة سبانخ مثل الكلاج. عجينة هشة ومورقة ومقرمشة، وحشوة السبانخ لذيذة وطعم ولا أروع، بطريقة سهلة وسريعة على الطريقة الفلسطينية الأصيلة. ويلا بينا. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. اشتقت لكم كتير وجايكم طريقة كتير وصفة حلوة وسريعة وسهلة، إن شاء الله تعجبكم، وهي فطائر السبانخ. نبدأ بالمقادير والمكونات. معانا 3 كاسات طحين، كيلو ونص سبانخ، 4 رؤوس بصل مفرومين ناعم، وبصل أخضر كمان. معانا نص معلقة فلفل أسمر، معلقة سكر، 3 معالق سماق، نص معلقة توابل مشكلة، معلقة كبيرة فلفل أحمر، معلقة كبيرة ملح، نص كاسة زيت نباتي، نص كاسة زيت زيتون، نص كاسة ليمون، ومية للعجن، مية دافية. ونبدأ طريقتنا على بركة الله. نبدأ بالعجين. نحط نص معلقة كبيرة سكر، نص معلقة ملح، بنخربطهم سوا. طبعا بنخربطهم شوية شوية حتى يدخل الملح والسكر مع الطحين. نبدأ بالعجن. بسم الله. نرش شوية مية، طبعا المية حسب حاجة الطحين. طبعا العجينة انتوا بتعجنوها لازم تكون طرية أحسن للفطاير. نستمر بالعجن حتى الطحين كله يلتم معانا. بنرش شوية مية حسب الحاجة. زي ما قلت لكم العجينة لازم تكون طرية، مش زي العجينة العادية بتاعت الخبز العادي. مرحبا، أنا مرح. اليوم هساعد ماما. حلوة كتير يا ماما، هتكون أكلة بحب الفطيرة كتير. إن شاء الله يا ماما تعجبك الفطيرة بصحة وعافية. جعانة كتير يا ماما. نلم العجينة مع الطحين، بنخليش ولا شوية طحين. كل يجرب أكلة ماما تحبوها كتير. متنسوش تحطوا عليها على الجرس باللايك. كل يشترك بقناة ماما. كله عم نحاول منخليش ولا حاجة بالجاط. هاي ماما على بتعجنها بشكل جميل. ندهن العجينة بشوية زيت زيتون. هاي ماما بدأت الزيت على ايديها عشان تحطها على العجينة. لكن أحلى العجينة صارت، وكل ما عجنتوها أكتر تطلع العجينة أحسن، بتمد معاكم. ماما حاسة إن الأكلة كل يوم لذيذة. هاي ماما هتعمل لنا فطيرة السبانخ، دايما لذيذة وبنحبها كتير، وهتعمل لنا إياها إن شاء الله كل يوم. إن شاء الله يا ماما. هاي عجينتنا زي ما انتم شايفين طرية وحلوة. دهنها كمان شوية زيت، بنسيبها ترتاح ربع ساعة. بالوقت اللي بترتاح فيه العجينة سبناها ربع ساعة بنجهز السبانخ. طبعا زي ما قلت لكم معايا كيلو ونص سبانخ. طبعا انا غسلتهم قبل ما افرمهم حتى ما تضيع القيمة الغذائية تاعت السبانخ. احسن طريقة هي تغسلها وهي عروق ورق، احسن ما بتروح كلياتها بالمية. زي ما انتم شايفين كيلو ونص. طبعا في طريقتين لعمل السبانخ. الطريقة الأولى وهي بترش عليها شوية ملح وبتمرتيها حتى تنزل كل المياه منها. والطريقة الثانية اللي هي حاشتغلها اليوم، ححطها على النار وحوسها شوية 3 دقايق عشان تنزل ميتها. طبعا هدول الكيلو ونص هيعملوا حبة صغيرة معانا. سلم ايديك يا ماما. وايديك يا ماما. ان شاء الله تعجبكم طريقتي وتجربوها. كل يجرب أكلك ماما كله يعني عشان يطبخ أكلات لذيذة. نبدأ نقلبها بالراحة بس حتى تضمر. بلش السبانخ يدبر شوية شوية والمية تنزل، بنقلب بس احنا حتى ما يتغير لونه وطعمه يضل فيه، بس تقلبتين على السريع. هاي ونقلب وميتهم بلشت تنزل. ندفع عليه النار 3 دقايق زي ما حكيت لكم. بنحط المقلاية على النار، بننزل بس ايش بمعلقتين كبار
زيت نباتي، بنسيبهم يحموا شوية. وهلا الزيت النباتي حمي، بننزل بالبصل زي ما قلنا 4 رؤوس بصل، وحطيت كمان شوية بصل أخضر بيعطينا طعم ولذاذة في الوصفة. وبنقلبهم بالراحة. وهلا البصل بلش ياخد اللون الذهبي، وهلا بننزل بالتوابل على البصلة. زي ما قلت لكم 2 معلقتين كبار سماق، رشة فلفل أسمر، معلقة ملح، ومعلقة توابل مشكلة تقريبا نص معلقة كبيرة مش كتير، ومعلقة فلفل أحمر حسب الرغبة. وبنقلب المكونات بالراحة. طبعا أنا حطيت التوابل على البصل حتى البصل ياخد كل ريحة التوابل مع التقليب. هلا من أول ما حطيت التوابل طلعت الريحة ما شاء الله بتشهي. وهي الطريقة أنا دائما بعتمداها من زمان لأنها طريقة سهلة ولذيذة. ما أقولكوش يا جماعة على الريحة والطعم. شايفين يا جماعة كيف ماما صار لونها حلو كتير، ريحتها طالعة. يا سلام على الريحة. أتمنى منكم تعجبكم الوصفة، تدعموني بلايك وشير والاشتراك بالقناة. حبايبي ربي يسعدكم يا رب. بهيك قلبنا البصل مع التوابل وبنطفي النار عنها. وهلا بعد ما سيبنا السبانخ يبرد 1/4 ساعة، شفتوا المية كيف نزلت منه، نحاول نعصر. طبعا انا مش هحطه على البصل حتى ما تنزل التوابل كلياتها، ما رضيتش اقلبهم مع البصل عشان لما يعصرهم كده بالطريقة هاي ما تنزل التوابل وما ينزل الملح، بس مية السبانخ. وهلا بعد ما تعصر بنحطه بصينية هيك كيف ناشف ما فيش فيه ولا نقطة مية. وهلا بننزل بالبصل وبالتوابل. يا سلام يا سلام، ما احلى الريحة. الريحة طالعة مالية كل المنطقة. وبنقلب السبانخ مع البصل. بنرش نص كاسة ليمون. كل ما يكون السبانخ حادق بيعطينا طعم ألذ وأطيب. وبنقلب. طبعا كل ما كترت بصل طلع أطيب. السبانخ بحب البصل. يا سلام على الريحة، يا سلام يا سلام. شايفين يا أعزائي المشاهدين، اعملوا الطريقة زي ماما تعملها. لون البصل حلو كتير، وكل الأكلة جميلة كتير، والريحة حلوة كتير. كتير الأكلة حلوة يا ماما، شكرا. عفوا يا ماما. هلا خربتنا كل المكونات مع السبانخ، وهيك بنسيبه يبرد شوية وبنرجع للعجينة. بعد ما تركنا العجينة 1/4 ساعة، هاي زي ما انتم شايفين طرية وحلوة. وبنبدأ نقطعها كور صغيرة قد الليمونة أو قد البيضة. وأنا جبت حبة طحين إذا كانت طرية، بس لكن العجينة مش محتاجة ولا حاجة. طبعا الكمية اللي عملتها قليلة على قدنا. طبعا إذا حابين تكتروا عايزكم كبيرة كتروا المعايير المقادير. سلم ايديك يا ماما، أكلة هتكون حلوة كتير، بحبها كتير يا ماما. ايديك يا ماما، إن شاء الله أكيد حتعجبكم. أكيد هتعجبكم الوصفة. جربوا هاي الأكلة كتير عشانها حلوة. شكرا يا ماما. عفوا يا ماما. بحب الأكلة هاي كتير، بحبك يا ماما. هيك انهيت الكمية 15 كورة معنا. شوفوا أكلة ماما المميزة الجميلة. غطيهم شوية حتى يرتاحوا. وهلا بعد تركنا العجينة 5 دقايق المقطعة نبدأ شغلنا. هاي نص كاسة زيت نباتي ونص كاسة زيت زيتون، بنحطهم على بعض بنخلطهم حتى يتجانسوا زيت الزيتون مع الزيت النباتي، نسيبهم على جنب. وهلا بنبدأ بالعجينة. بنحاول نرق العجينة، فرجيكم الطريقة. سلم ايديك يا ماما. يا مامي، لو
لو بيكم أي أكلة اطلبوا من ماما، اكتبوا من التعليقات عشان تعملوها. وكمان لو بدكم بنرق العجينة قد ما تقدروا مدوها ورققوها عشان تطلع معانا الفطيرة طرية من جوا ومقرمشة من برا. وطبعا أكلة ماما شهية وإيش، لو بدكم تجربوها وتتابعوا الوصف لو بدكم تعملوا فطيرة هتلاقوها عندكم بالتعليقات. بنقطع العجينة بشكل دائري بأي حاجة مدورة. وطبعا بنخلي معاكم الدائرات، بنشيل النصات الباقيين. طبعا بنرميش العجينة، بنسيبها ترتاح، بنعاود نشتغل فيها. وهلا بنحط الحشوة. وطبعا الحشوة هتكون لذيذة. الحشوة طبعا جربوها، لو بدكم تجربوا وصفة تانية هتابعوها على التعليقات عندكم. وطبعا لو بدكم تعملوا فطيرة هتلاقوها عندكم على التعليقات. أحلى حاجة لما تكون السبانخ مملة الفطيرة. وبنبدأ نسكر العجينة بهاي الطريقة، نلزقهم بهاي الطريقة. جميلة كتير يا ماما. وطبعا الأكلة شهية، وطبعا طعمها لذيذ. بنقلبهم هيك على الصينية، نحط شوية زيت وبندهن الصينية. طبعا لازم الزيت يكون كتير شوية حتى تطلع مقرمشة. طبعا انتم براحتكم وعلى ذوقكم، ايش الشكل اللي بتحبوه مرتاحين عليه تعملوه. طبعا هتكون الأكلة لذيذة يا ماما. طبعا شو انت عاملاها هاي الأكلة؟ أكلة جديدة. وهلا الطريقة الثانية، الطريقة الأولى لقيناها بالطحين وقسمناها، وهلا حطيناها بزيت الزيتون والزيت النباتي ونحطها على اللوح. نبدأ نمد العجينة بهاي الطريقة. طبعا هاي الطريقة سريعة وحلوة، بتطلع طبعا كمان مقرمشة معانا. قد ما تقدروا رقوها كتير مدوها. طبعا لازم تمدوها كتير، ايش لازم تكون كبيرة قد ما ماما بتعملها. ايش اعملوا زي قدها، يعني لو عملتها كبيرة كتير تعملوها زيها كبيرة كتير. طبعا نشوف شو هي الثانية. بنقصها من النص وبنبدأ نحط الحشوة. طبعا حلوة كتير يا ماما هاي أكلة السبانخ. جربوها تكون لذيذة. أنا وقتش هاكلها، بطني بجانب ياكلها، شهية. طبعا السبانخ زاكي لما يكون كتير في الفطاير. شايفين يا جماعة؟ نبدأ نلف العجينة زي ما انتم شايفين بهاي الطريقة. لذيذة. حاول نسكرها منيح وبنلف، نضغط عليها شوية بالراحة، نحطها على جنب. بنلف الثانية. وطبعا حلوة الأكلة يا ماما. طبعا منخليش السبانخ على الطاولة عشان متوسخش العجينة. وهاي القطعة الثانية بنحطها بزيت الزيتون والزيت النباتي وبنمدها قد ما نقدر. شايفين العجينة كيف طرية وحلوة، بتمد معانا بسرعة. طبعا بنمدها قد ما قلت لكم، يعني لو كانت طويلة بس خلوها على قد العرض اللي ماما بتعمله. شايفين كيف العجينة شفافة؟ شايفين؟ بنحاول
المد. محلاها الأكل يا ماما، سلم ايديكي، بحبها كتير. طبعا لو بدكم تلولوها زي الكعكة أو زي حاجة حلوة يعني تعمل بتسكر التراب وبنلف العجينة. وبنلفها بهذا الشكل، نضغط عليها شوية وبنكمل بقية العجينة بنفس الطريقة. تمام. وهلا بعد ما يحمى الفرن بندخلهم على درجة حرارة أعلى إشي في الحرارة عشان يحمى. شكرا يا ماما كتير على الأكلة، بحبها كتير السبانخ. ليش بتحبيها؟ عشان مرات بكون طعمها زاكي كتير. فيها حديد وفيها بروتينات وطعمها كتير زاكي. عشان هيك بحبها. أكلة شهية. طبعا لازم المكونات تاعونها، لازم نعمل المكونات تاعونها عشان تكون حلوة. هاي العجينة لو حطيتوها بالزيت بتصير ناعمة، ناعمة كتير، وممكن تنمزع منكم، ممكن تنمزع منها عشان ما تنمزعش. عشان حتى لو عملتوا كده برضه بتنمزع، بس لازم تمسكوها بحرص عشان ما تنمزعش بحرص. لازم تمسكوها زي ما ماما تمسك، يعني تمسكوها من على الاطراف، تمسكوها كده بتلولوها. وبهيك انهينا الكمية كلياتها. طبعا طلعت 24 فطيرة. عشان اخر فطيرة حنعملها بشكل تاني، وانتظروني حبرجيكم الشكل النهائي. وهاي الشكل النهائي، شايفين ما احلاها. يا سلام يا سلام، ريحة بتشهي. شايفين القرمشة طرية من جوا ومقرمشة من برا، ولون مقلية قلاية سخنة. يا سلام يا سلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسوا الاشتراك بقناتي، لايك وشير وكومنت وإشعارات. يعطيكم العافية.